السلام عليكم، السلام عليكم البنات، الدراري، كاع الناس اللي كيعجبهم الطياب. شكرا على التشجيعات ديالكم. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الوصفة ديال les penne، وهاد المرة c'est des penne بجوج ديال les sauces، صلصه بيضاء une sauce blanche و la sauce bolognaise اللي كتصاوب ب la sauce tomate. وعاشوره كتجي vraiment لذيذة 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 بزاف. donc voilà، انا présentيت لكم les ingrédients هنايا، المقادير، ومن بعد غادي نشوفوا الطريقة لتحضير هاد جوج ديال les sauces. donc غيكون عندنا شوية ديال الحليب، شوية ديال voilà هو الحليب، غيكون عندي شوية ديال الزيت بلديه، بصله وحده مشلضه غير بليد، هنايا جوج معالق ديال الزبده، جوج معالق ديال الطحين، حكيك صغيور ديال المطيشه ديال الحك، حك ديال الطون، فريميجه. هنايا حكيت واحد جوج ديال مطيشه. de toute façon في هاد les sauces على حساب العدد ديال الناس اللي غيتناولوا هاد le plat، donc كيبقى لكم الاختيار في la quantité. donc هنا عندي شوية تاع la sauce tomate حكيتها، جوج تاع مطيشه، هنا les herbes de Provence، الريحان والزعتر مخلطين، و les penne اللي سلقتهم، غليت الماء، سلقتهم في الماء ودرت فيه شوية تاع الزيت، شوية ديال الملحه. فاش كيغلي كندير فيه les penne، و une fois كيتسلقوا كندير عليهم زبيده باش ما يتعجنوش ليا، باش كيبقاو ليا بحال هكا مفرقين، ما معجنين ما والو. donc غادي نبداو بتحضير الصلصه ديال la bolognaise، la sauce tomate. هنايا درت هذيك البصله اللي قطعت، اللي شلطت، غندير عليها شوية ديال الزيت رومية، غير قطيره، باش ندير عليها après الزيت بلديه، باش ما كيف كتعرفوا الزيت بلديه ما كتبغيش تكون نديروها نيشان على النار باش ما تاكسدش لينا وتولي مسمومه. donc كنخلطها مع الزيت العاديه. غادي ندير الملحة مليحه، غندير البزار، فينو بزار، غنديرو البزار، ندير اول تحريكه. ونخليوها vraiment حتى تحمر وتذوب ديك البصيله ديالنا، وعاد نتلاقاو pour la suite ديال التحضير تاع la sauce tomate. دابا غادي ندوزو مباشرة باش نصاوبو la sauce blanche. donc غنشعل على la casserole ديالي. hop voilà، غادي ندير فيها ديك الزبيده ديالي. monsieur le caméraman، غندير فيها الزبيده تذوب، و en même temps راني كنحرك على هذا، على البصيله ديالي. هاد الزبيده هادي ديالي كتذوب. غندير عليها مليحة حتى هي. hop شوية البزار، عرفتوا هاد le mélange، المزيج ديال هاد les deux sauces vraiment تيجي خطير بزاف بزاف pour الناس اللي كيعجبوهم، الناس les gourmands اللي كيعجبوهم les pâtes يكون فيهم بزاف تاع la sauce، كتجي vraiment très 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 délicieuse. انا شخصيا كندور وكنحضر هاد la recette. نخلي الزبدة ديالي تذوب بلاتي، en même temps كنحرك البصله ديالي. هانتوما كي شفتوا الزبدة هي بدات كتغلي. وغنزيد عليها دوك جوج معالق ديال الطحين. على هاد الشكل. المهم راه ما كبيتش دوك جوج معالق الطحين كاملين، تنشوف غير la texture je pense مزيانه، حيت غنديرش une grande quantité. الناس اللي بغاو يديروا grande quantité يزيدوا في الطحين، يزيدوا في الطحين بزاف باش ملي تزيدوا عليه الحليب غتكون une grande quantité ديال الحليب وغتعطيكم une grande quantité automatiquement ديال الصلصه البيضاء. انا غنخليه هذا حتى يدير واحد petites bulles، واحد الفقاعات صغار، وديك الساعة غنزيد عليه. هانتوما كي كتشوفوا معايا هما بداو كيديروا هاد الفقاعات ها هما. ودابا غنزيد الحليب بشوية بشوية مع التحريك. هوب. بحال هكا. انا هاد bon هادي c'est la sauce béchamel، غنزيد عليها un fromage، فرماجه وحده باش كتعطي واحد le goût très délicieux. انا en même temps كنصاوب هاد la sauce béchamel، البصله عندي راه تحمرات هنايا، غادي نخوي عليها هاديك la sauce tomate جوج مطيشات اللي حكيت، وغنزيد عليها ديك الحك ديال المطيشه، غنزيد التحميره، المهم رانا كنصاوب كلشي في دقه. en même temps ال béchamel هي حدايا تتغلي، باقي ما زدتش فيها ديك الفرماجه اللي قلت لكم. اجي هنايا ها هي شفتوها، غنزيد عليها الحليب. وداك الفرماجه كتعطي واحد le goût vraiment غزال. كنحركو باش يمشيو لينا كاع دوك الكويرات ديال الطحين، الفرماج ديالنا يندمج حتى هو في la sauce بحال هكا. الحليب كيف قلت لكم عينيكم ميزانكم، وعلى حساب حتى نتوما ال texture اللي كتعجبكم. كيعجبكم جاري بزاف زيدوا الطحين، كيعجبكم plutôt كيعجبكم جاري بزاف زيدوا الحليب، sinon كتقدروا تخلوها بحال هكا. انا غادي نزيد شوية الحليب. hop en même temps انا راه كنحرك هنايا la sauce tomate ديالي. صافي la sauce ديالي وجدات، هانتوما كيف كتشوفوا جات vraiment la texture اللي بغيت. كنطفي عليها واجيو نكملوا التحضير ديال la sauce tomate ديالنا. donc غادي نزيد هادوك les herbes de Provence اللي متوفر عندكم. انا ما كيخطاونيش هاد les herbes حيت هما السر ديال une sauce bolognaise. بقد ما كتنسمى بالاعشاب وزويته العود بقد ما كتكون vraiment لذيذة بزاف. غنزيدها قطيره الماء باش تخلط ليا ديك الطماطم المركزة مع ديك مطيشه اللي حكيت. Voilà, juste un peu. شوية د الماء. ها هي من بعد ما ها هي la sauce ديالنا vraiment وجدات. انايا حتى نخليها غير تبرد غير شوية، وغنزيد عليها الحك ديال الطون، حيت الطون عمركم ما طيبوه فوق العافية. C'est très très déconseillé، كما كتعرفوا فيه مواد حافظه، donc بلا ما طيبوه. Une fois طيب اي صوص ديالكم بيتزا ولا هذا خليوه في المرحلة الاخرى. انا غنخليها une fois تبرد واحد شوية ونزيد على الحك ديال الطون ديالي، خليو فيه شوية الزيت ديالو، صفيوه، خليو فيه شوية الزيت ديالو pour le goût، ونتلاقاو للتقديم الاخير ديال هادو les penne ديالنا ان شاء الله. ديوش علينا، انا وراجلي في الكوزينة كنطيب وكنضحكوا. و pour vous dire غنعطيكم واحد المعلومة، هاد la sauce tomate تقدروا تزيدوا فيها الربيع القزبور ولا معدنوس، ولكن راجلي محرم عليا القزبور ومعدنوس، ما كيعجبوش. الحمد لله كيعجبو الزعتر و les autres herbes هما اللي نقدر ندير. Donc انا كنخلط les pâtes ديالي مع la sauce bolognaise بحال هكا يندمجوا مزيان. Voilà، ودابا غنزيدو الصلصه البيضاء que j'ai préparée. اول حاجة غنزيد le fromage بحال هكا râpé، عش قلت لكم في الاول. المهم فرماج بحال هكا râpé، اذا فرماج احمر موتزاريلا اللي متوفر عندكم، mais انا de préférence كيعجبني الفرماج احمر حيت فيه un goût زوين. موتزاريلا كيبقى ديما محايد. وغنزيد la sauce blanche بحال هكا، كتجي vraiment un vrai délice. غتجربوها وغادي تفكروني. Voilà، انا كيعجبني نخلي la sauce blanche بحال هكا، شو كتجي vraiment معلكه وزوينه. ونتمنى تجربوا هاد la recette وتردوا عليا الخبار واش عجباتكم، شنو ما فهمتوش كتبوا لي في les commentaires. وشكرا بزاف على les commentaires اللي كتخليو ليا وعلى التشجيعات ديالكم. وان شاء الله نتلاقاو في شي وصفه اخرى مع شي شهيوه اخرى très très gourmande.